وما عليكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وعلى خير كما كنتمنى لكم دائما وابدا. ربي يسر امركم، وشكرا شكرا بزاف من كل القلب ديالي. كنتشكر الاخوان اللي كيسولوا فيا، الاخوات اللي كيتواصلوا معايا وكيسولوني علاش بعدت على اليوتيوب. كنتمنى لكم كل التوفيق يا ربي. اكيد الواحد لا بعد كتكون عنده ظروف خاصة. المهم انني كسبت من هذا اليوتيوب ناس عزاز وغاليين على قلبي، وهذا هو الشيء اللي جعلني انني غنسجل فيديو مرة اخرى على اليوتيوب، بس لانني باغا نتشكر واحد الانسانة اللي هي اصلا غالية غالية بزاف على قلبي، وربي اللي عالم معزتها في القلب. وبغض النظر على الاشياء اللي غنوريها لكم دابا، فمعزتها ربي اللي كيعلم بها. ولكن باش ان واحد الانسان يتفكرك في واحد الموقف ويختارك اعز صديقه، فهذه شي حاجة اللي كبيرة كبيرة وعمرني ما غنساها. هي الاخت لمياء من قناة اياد يونسين كابا. ربي يحفظ ليها ولدها ويخليه ليها ويداوم عليها الصحة والعافية ويعطيها داكشي اللي كتمنى وتشوف ولدها كما بغات ان شاء الله يا ربي. كنتمنى لك كل التوفيق اختي لمياء. كنتمنى كما كبرتي بيا وكما تفكرتيني ربي يتفكرك في كل حاجة فيها الخير، وربي يسعدك ويعطيك داكشي اللي كتمناه في قلبك وتشوفي ولدك كما بغيتي. فكما كنقولوا اذا خليت خربت الدنيا باقا فيها الخير، مادام الانسان يتفكرك راه الدنيا باقا فيها خير. نشارك معكم بعض الحويجات اللي وصلوني من الاخت لمياء، لا ماشي من الاخت لمياء، من ولدي اياد، ربي يحفظه ليها ونشوفوه كما بغينا ان شاء الله يا ربي. فهاد الحوايج اللي وصلوني هو كانت واحد المناسبة ديال انها المدرسة ديال اياد تختار اعز صديقه للام، فكما قلت لكم لمياء اختارتني انا اعز صديقه، وهذا شي حاجة كبيرة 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 بزاف اختي لمياء. واخا نشكرك ما نقدرش نشكرك داكشي اللي في القلب ديالي، المهم ان شاء الله يوصل لك. فنشارك معكم دوك الحويجات اللي وصلوني منها. فهادو هما الهدايا اللي وصلوني من ولدي اياد. المهم انا غنوريه لكم، وكنتمنى من كل قلبي ان ربي يعوضك خير اختي لمياء. واو واو لمياء، شكرا بزاف بزاف حبيبه. والله شحال هذه ما قريت شي رواية الاحلام مستغانمي، الاسود يليق بك وانت يتليق بك كل الالوان يا لمياء. شكرا بزاف حبيبه. واو هذه اكيد من اياد. خالتي حياة الغالية، احبك حبا جما، تقبلي مني هذه الهدية البسيطة، شكرا لحبك لمساعدتك اياد، لدعمك عزيزه وغاليه حياة المغرب. حفظك ليا لمياء، حفظك ربي يعطيك ما تمنيتي يا ربي. شكرا بزاف بزاف. هذه la trousse اكيد اكيد البنت كراها، ربي يحفظك لمياء. هادو قلم من الاشغال اللي كيديروا النساء ياكي، روعه متقونين كما كنت قلتي في الفيديو. بالفعل يعجز اللسان عن شكرك، شكرا بزاف لمياء. والله كما قلت لكم الاشياء ماشي بالثمن ديالها، ماشي القيمة ديالها، هي ان لمياء تفكراتني، وهذا شي حاجة كبيرة كبيرة عندي ان واحد الصديقة. كما قلت لكم اليوتيوب كيبقى غير مجال اننا كيعرفنا على ناس مزيانين، كيعرفنا على ناس انهم كيحسوا بينا كنحسوا بهم، ولو انني ما بقيتش كنحط في اليوتيوب، ولكن باقي التواصل ديال الناس اللي كنت كنعرف على هذا العالم، وهذا افضل حاجة اكتسبتها من هذه القناة. ربي يحفظك لمياء ويعزك ويكرمك ويعطيك داكشي اللي كتمناي. شكرا بزاف. لا ما غنحلها، هي باينة لكم لهنايا البنات. شكرا لمياء، الله شكرا، وربي يعوضك خير ويعوضك بما احسن منهم ان شاء الله يا ربي. بركة عليا الوجود ديالك في الحياة ديالي وتتسولي عليا دائما، وربي اننا نشوفوا اياد كما كنبغيو كاملين، ماشي غير نتيا اياد، ماشي غير ولدك نتيا، راه ولدنا كاملين. شكرا لك بزاف بزاف. اكيد اكيد من الشكلاط، ياك لمياء حبيبه ديالي. ما نقدرش، واخا نهضر واخا نقول لك اللي غنقول لك، راه ما نقدرش نوصل لك داكشي اللي في قلبي. راه انك تفكريني راه شي حاجة كبيره، والحمد لله يا ربي. والله يداومها صداقه بيناتنا، والله يداومها محبة اللي هي اغلى من اي شيء. وكما كنقول لك دائما مرحبا بك والف مرحبا بك الوقت اللي جيتي، راه دارك ودار اختك ان شاء الله يا ربي، ما نبقاوش غير اصدقاء، اخوات ان شاء الله. وانت عارفه اللي كاين، بغض النظر كما قلت لك في الاول، بغض النظر عن الاشياء، راها القيمة ديالك، وقد ما غنشكرك ما غنوصلش لك داكشي. وشكرا لكم جميعا، ونعاود نقول لكم شكرا لكل الاخوات اللي كيسولوا فيا وكل الاخوة اللي كيسولوا فيا في الخاص، شكرا لكم بزاف. وكنعتذر لانني ما كنتواصلش مع الكل بسبب الظروف، لانه ظروف العمل وظروف الحياة كتخلينا ما كنتواصلوش دائما، ولكن راه كلكم في القلب، وكلكم كتعرفوا المعزه ديالكم في القلب ديالي. شكرا لكم جميعا، سواء رجعت اليوتيوب سواء ما رجعتش، فراه كلكم في القلب، وربي يحفظكم. وما تنساوش تتابعوني الا بغيتوا، الا كنت باقي كباغيين تتابعوني على التيك توك، على قناة نفس الاسم، الصفحة فيدا مورافوفي على التيك توك، اللي كيتمنى انه واللي كيبغي يشوف حياة. شكرا لكم جميعا. كنرجع نقول لكم مرة اخرى، كنتمنى منكم انه اللي شاف الفيديو ما تنساوش تتابعوا قناة اياد ايروسين كابا، لان من القنوات اللي كتستحق الدعم وكتستحق اننا نبينوها، ولكن للاسف كما كتعرفوا المحتويات الزوينة ما كتلقاش واحد الدعم. فكنتمنى منكم يكون واحد الالتفاته مثل هذه القنوات. غنخليها لكم في صندوق الوصف، فاللي كيحب انه يتابعها فتشوفوا انها قناة ديال الام، كتستحق كل تشجيع، كل تشجيع للتضحيات ديالها. اكيد ما نقول لكم انها الام كتسنى اننا نشكروها، ولكن بحال هاد الامهات المضحيات لاقصى درجه. وكنتمنى انكم تزوروا القناة وانتم غتفهموا علاش كنهضر، لانه هاد الاشياء خصها هي تكون تعبر عليها هي بذاتها، باش تعرفوا التضحية اللي قدمت هاد الام من اجل الطفل اياد. فكنتمنى منكم انكم تزوروها، والشكر الجزيل للجميع. وشكرا مرة اخرى، نعاود نشكركم بصفتي قناة فيدا مورافوفي، كنشكر اي انسان كيسول عليا، ولكم التوفيق جميعا. لكل قناة كتشاهد القناة ديالي، وكل قناة كانت داعمه لقناه فيدا مورافوفي. الى اللقاء.